مين نازعها هي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا بالله. تعالوا هون لعمي، تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين فايت انت لعمي عقاب؟ بدي اتعلم اللهجة السورية. مشان شو لك عم بدك تتعلم هي اللهجة؟ عشان بدي اوصي شاورما. ايوه، يعني مشان تمشي على السريع. 100%. ايه وصلت عمي، وصلت. شرف. هاي تعال. جاهز لك عمي؟ جاهز. بدنا وحدة شاورما. بدنا وحدة شاورما. ظبطنا الله يكرمك. ظبطنا الله يكرمك. يا سلام عليك. هلا هيك رح نفوت بالدرس الثاني. لا رح اسمع، اسمع هذا الطرب الاصيل اللي بحبه. طرب، طرب اصيل. اخ اخ لك عمي، اخ. سريع. يعني اقدر اطلب شاورما خلاص؟ ايوه ايوه، يا سلام. قولوا الله يا رجال. زكاتك بدي سندويشة شاورما زق ولقع. الله يعطيك عافية. شو لا تعقد الأمور كتير. الطعم الشامي الأصيل من شاورما الشهبندر صار على أشيائي. حمل التطبيق ووصي على الحارة.